السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني آخر فيديو نحطه هنا في القناة على المشكل تاع فوبيا وتاع اللي هاجم فيها لطفي. لطفي يقول لك خائن الوطن. Non، لطفي مش خائن الوطن، لطفي كان مع الوطن، ولطفي مع الزوالي، ولطفي ما استعملش الراب من اجل مصالحه الشخصية. نحيها من بالك. لطفي parce que ما دارش الصوارد، ما دارش، مسكين مازال زوالي، مازال نفس الانسان اللي بدا بعد، مازال نفس الانسان top، مازال نفس الانسان القاري، مازال نفس الانسان المثقف، مازال نفس الانسان المتربي، مازال نفس باش ت comparer لطفي مع البومه صعيب الحال، باش ت comparer لطفي مع ديدين فلاش صعيب الحال. ما نكذبوش على بعضنا. Gaz. اسمع اسمع. Où vont les richesses؟ Et la France, l'ancienne puissance d'intérêt pétrolier, qu'elle vous comprenez. هاك رايحة تروح وين وين l'avenir تاعنا درك راح يكون وين وين. فهمني في الحياة كيفاه تدور، ما الشعب عايشين ولاد الشعب راح تروح وين وين. المبلدية هاك رايحة تروح وين وين، l'avenir تاعنا درك راح يكون وين وين. فهمني في الحياة كيفاه تدور، ما الشعب عايشين ولاد الشعب راح تروح. كيفاه يديروا المنكرات اللي يسرق ويسيب بنكرات، حارت كيف عملته يبني فيلا ومن تحت حوانته كراج اللي ما تباعش، يخدم طوموبيلات زلاعش. كلش كاش يا الدقدوقة. والراب هو الراب اللي تخدم يا جماعة، هو الراب تاع الصح. الولاد الصغار، الناس اللي قد تتبعوا ديدين فلاش، دي حكايتك وروح تروح. دركا هنا نحكي في sujet كبير، نحكي في sujet كبير عليكم خلاص. نحكيو على انسان نابغة، على انسان انا نشهد له وشهادة لله، وانا قليل ونشهد لواحد، تسمى باش نشهد لواحد اي grave، parce que الراجل باش يشهد براجل هي صعيبة الا اذا كان رجل صح. OK، لطفي يا جماعة ما دارش الراب هو بما لو كان انه يدير الصوار ذاك الوقت، لو كان عطاوه تحطوا له des chèques حتى blanc، تحطوا له chèque blanc، حطوا له chèque blanc، حط الرقم اللي حبيته، مش كي ديما كيما ديدين فلاش وجماعه جماعة باعتها وانت بقى ديدين ما يغني ما خلا ضرب مو. انت ال boxeur تاعك تا او مقعور باش تفهم برك. ودرك نعطيك لمحه باش تعرف شكون اللي معاك برك، دقيقة درك نعطيها لك. هاي لمحه بما تعرف شكون اللي معاك. هاي ال véhicule وش هو؟ لاند كروزر ال V10 صاحبي، باش تفهم شكون اللي معاك برك. تما كانت ال boxeur تاعك منتن، ال boxeur تاعك مقطع، جاي عندي تا مقود، دي حكايتك وروح تروح. خلا داركم ديدين وقاعد يخدم. ديدين انسان business، انا نشهد له، انسان business، انسان ذكي. لقاكم نتوما طنوها واحميره قاعد يستغل فيكم pas plus. خلينا نرجعوا للطفي دوبل كانون والزعيم. هذا هو اللي ما هموش الشيء هذاك. هذا كان يدافع عليكم، هذا كان يدافع على الناس اللي ما تاكلش، الناس اللي ما تديرش. كاشة تجيب ال sachet وفاصي ال numéro تاع الشاسية. زيد كيس كيس. les cartes grises، l'applique واللي pare-brise، les licences. تاع مجاهد دكدوك عمل لك باللي تاع المجاهدين يخدموا بها حوايج كبار. هذه الطوموبيل اللي شريتها انا خرجها بنص السومه، نديها باطل، انا نديها بربع عروق، فهمت ولا ما فهمتش؟ ما نديهاش بثمانية. راك فاهم زي ما اللعب يدور ولا ما على بالكش؟ هذا وكان يضحي على جالتكم الدواب، على جالكم كان يضحي. هذا ما هموش الصوارد. هذا لو كان عينو دار الصوارد ودار وراه دار خريه تاع صوارد. تما تا لا كان تا راس مالك 10,000 وجاي عند الرحمة تاعي، ما كان لا تعرق عليا في les commentaires، فهمت؟ دي حكايتك وروح تروح، ولا روح تخرا يخف دماغك، روح تخرا يخف دماغك. تاع مجاهدة procuration بلا الشهادة، وتحت شاعة هم كلاوشة، كان فيلا ولا ما فيلاوشة، أو عايشة أو يطايشة. غاشي كله ولا هايجة. وين البلدية هاك رايحة تروح وين وين، l'avenir تاعنا درك راح يكون وين وين. فهمني في الحياة كيفاه تدور، ما الشعب عايشين ولاد الشعب راح تروح وين وين. البلدية هاك رايحة تروح وين وين، l'avenir تاعنا درك راح يكون وين وين. فهمني في الحياة كيفاه تدور، ما بالبرميل. واو، هذا هو الراب الربا، ها هو الراب، راب message وغنايه مليحه. هذا هو الراب المتناسق، هذا هو الراب. يا دماغ الحمار او مش هو هو كو كو يا وجه الداب. هو الراب message، كلام مبني، كلام يا صاحبي يا دماغ الحمار. ما تبقاش تحكي مع ال génération تاع هادي حميره بكل دواب بكل، ما قرات ما خلا دار امها ما خلا دار باباها. شعب مقود، شعب قوم بع وتبع، قوم بع وتبع. ما تقدرش تجيب لهم واحد كيما هذا. هذا اقسم بالله سمعت غنايه تاعو انا، يحكي على عائلة روتشيلد. شكون اللي كان يعرف عائلة روتشيلد في 2002؟ يا وليدي تقلها في نفسك. في 2002 يحكي على عائلة روتشيلد وعلى عائلة كارديشيان. يا ربي، اجماع اجماع اجماع، او مريض، او مريض هذا في راسو، او مريض خلاص هذا. بالبرميل تولي روين ال mur تاع برلين. مبينين اللي ما الاولين الجو منين وما فين. ها من الناس اللي منعوا الاولين. قال لك الزعكه تاعك انت ال boxeur مقطع، منين تمنع بالزعكه تاعك صح. الله. حاكمين في les domaines importateurs السيما والكرافي كرافي كلش صافية بلاسية تروح تجيب جديد ولا تريبي. كلش permis. ما كانش les interdits. الرشوة سربي سربي، ما درهم يربي من بكري غاما تجي تاع trésor يخلصها بكات كات ماري في المازو. ديبلوم ضو يعيطه توليه كان الحيطة كل كانت شي نار. يكون العدو هاربين لكندا. او الراب، او الراب الرب، او الراب، والراب اللي سمعته انا، الراب اللي كبرت عليه انا. او مش اي انسان يقول لك اني rappeur، او مش بكل الراب هذا. جماعه، ايمينام على من يغني على بنت ترامب. الراب او تخدم anti-système، الراب او تخدم بما يطلع الضعيف، بما يحكي على معاناة الضعيف. هذا هو الراب، يوصل لك message، يوصل لك لازمك تبحث على ال message هذاك. او مش الراب هذا تفرج. سمعت فوبيا هذيك غنايه، انت قاعد تشيخ بيا ولا تشيخ بعمرك ولا او ما تقوليش هذا old school. هذا هو الغناء تاع الصح، هذا هو المنبع، هذا هو الراب تاع الصح، هذا هو الراب تاع الصح. وغناء بعد تحطو غناء تلقاه، تحطو راب تلقاه، message بعد يفهمك في الدنيا. انت هاو هاو كاو كاو زو زو شي هذا جيت شي خبيات. انا مانيش قادر ما نسمع هاو هاو كاو كاو زو زو، فهمت؟ وين وين l'avenir تاعنا درك راح يكون وين وين فهمني فتح كيفاه تكون ما ديريش عايشين ولاد الشعب راح تكون وين وين البلدية هاك راح تكون وين وين l'avenir تاعنا درك راح يكون وين وين فهمني فتح كيفاه تكون ما ديريش عايشين ولاد الشعب راح تكون. الشعب كهر لاني عييته يخدم كل كيما العبيده في الظهر قاعد يجلده دم قاعد يجبده دور وشك فيه المعايرة والخلاصة مش دايرة واش صايرة في زيت الدراما. القش تاع البلا جماعة طالع هبطة تروح تركة نجي من تركة طار الديمو من تايوان يا سماع. فيهم les grosses têtes دبي والامارات راهم يدوروا. الشاكة بالاورو. الناس تحابز على الدورو. والله شوفه final، هذا مش شاكم هذا، وهذا مش جزائري. نهضرها لكم من الاخر، المخ تاعو والذكاء اللي عنده يتبت بلي مش جزائري، parce que درت ال monde انا وشت، وانا من عائلة وارثه. نهضرها لكم من الاخر، انا ما خدمت ما والو، انا نط لقيت. هذا مش شاكم هذا الانسان ما على باليش زي ما جا الجزائر هذا. والله ارونو ما على باليش كيفاه طاح في الجزائر، والله والعلم لله سبحانه وتعالى. المخ تاعو والذكاء تاعو يثبت بلي مش جزائري نهائيا. صاحبي بزاف. ايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.